بالفجره اشوفها ينسحب الفراغ اللي يدخل به العصب النسوي. هذا اللي تحت ايدي بالفجره راح يرجع وين؟ الرجعة المكانة. فهذا العصب يرتبط بالعصب الموجود داخل الصدر، ومن يوصل الحد الصدر يساوي يرجع العصب شلون كاسنان المشط ترجع لمكانها. وبعدين شوف هسه جاي يتقدم، حجينا صعد العصب لصدرك، وصل حجي. شنو هو؟ زايرنا العصب وصل لصدرك، راح يوصل للصدر، يرجع المكان العصب، وبعدين ينزل على اطراف الرجل لحد الاصبع الصغير. هذا لا تداخل جراحي ولا غيره ولا هذا الضغط، الفتحتين الموجودتين، فتحتين موجودة بالفجره، واحدة على الجهة اليمنى وواحدة على الجهة اليسرى. يعني شوفه هسه جاي يصعد العصب، جاي يرجع. حجي يخف الالم؟ اي يخف الالم. الوقت هسه الالم. الوقت ايش قد تخلي؟ الوقت يعني الوقت ما يطول له، يعني تقريبا 5 دقائق هاي العملية، لان عندنا هسه بكل العالم جراحه. صح. بكل العالم جراحه، الموجودة هي بالعراق بدون جراحه، خصوصا بالوسط والجنوب، واكثر شيء بالوسط مناطقنا الديوانيه تقريبا او بالرميثه موجود. هسه هاي العصبة رجعت، خف الالم. نعم. محمد السلام عليكم. السلام. محمد تاج راسك. الشارح جاي يسوي تعليمي. حبيبي بس على مود شغله هذا. توصلت كتبت سعد ولا؟ ما كتب هنا اعتقد، حجي سعد نام ترى. ادري يعني ما هسه راح اجيك دقيقة. ابو حسن شوف هاي العصبة هسه راح نرجعها. هاي المنطقة تصير مثل صلبه جدا. هسه شوف شلون صارت طرية. صح. هاي المنطقة صارت طرية، وهاي العصبة هسه راح نرجعها بدون. اجي شوفها هاي العصبة هاي راح ترجع لمكانها. هاي تصير تحت الشعب، هاي الكاحل منها تمر على الكاحل. شوفها راح توصل يم الاصبع الصغير. هاي المنطقة اللي كان يشوها يسموها قبل بفتيلة او غيره، تنشوي على مود يتيه العصب. هسه احنا لا، من طق الاصبع الصغير يعني رجعت المكان، انتهت لها. هاي الجهة نبدي من النوبة بالجهة الثانية. نفس الشيء بالجهة الثانية. نفس الشيء بالجهة اليسرى. يا ابا عبد الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الله ومحمد وعلي فاطمة والحسن. حجي خف الألم؟ اليسار ما عندي ألم. بس اعطيني مجال. إن مترابطات حجي، هذا عصب مترابط، مثل يعني شلون أسنان المشط. نعم. شلون الغزل اللي يتخربط. نعم. شلون طريقة الأتمتة هاي، شلون نقول ال control هاي. هسه راح يرجع العصب النسوي هذا اللي هنا موجود تقريبا 42 عصبة. هاي المنطقة راح ترجع مساوية كما كان. ومحمد الباقر وجعفر الصادق وصوت جعفر وعلي بن موسى. هسه ترجع نفس الطريقة، لأن هنا المسؤولات. هاي العصبة شوفها، هاي بالطرف تصير. شوفها اركز عليها، هذا الاصبع الصغير، هاي البسطه. طيب. هاي انتهت هاي العملية. هسه بكل العالم هاي تداخل جراحي بالسويد.